السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو بلوغ برياكت هوكس وفايربيز. في الجزء السابق شنو كنا درنا؟ كنا افيشيتنا لي ديتاي ديال البوست وقلنا بان عندنا داك الاشكال ديال انه كيتافيش لنا داك الايرور. فإلا رجعنا للبوست اللي هو الكومبوننت بوست، فانا زدت فونكسيون نفس الفونكسيون اللي كنا هضرنا عليها اللي هي كونست ان سبسكرايب، كنعطي لها فونكسيون كيت بوست، وفي الريتيرن اللي هي الكومبوننت ديد ان ماونت ولا وين ان ماونت فكان اكزيكوتي الفونكسيون. فهاديك غير باش ما كنبقاش مكونيكتي مع لا باز تي، حيت الكومبوننت ديمونطا يعني مبقاش مونطي. فدابا الا جينا لهنا ما غنلقى عندناش حتى شي ايرور، الا زدنا في الفوت ما عندنا حتى شي ايرور، نقصنا هنايا ولا شي حاجه فما غاديش تبقى عندنا الايرور. مشينا لشي جهه اخرى ما غاديش يبقى عندنا الايرور. فشنو اخر بقالنا نزيدو دابا نافيشيو لي كومونتير. باش نافيشيو لي كومونتير غادي نمشي للبوست ديتيلز، هنايا تحت البادي غادي نزيد هاد الديف عند الكلاس كوموندز، وباش نافيشي لي كومونتير غنزيد واحد الاش 3 فيه الكومونتير، ولي كومونتير غنريكوبيريهم بوست بوين كوموندز بوين لانت. اللانت باش كنحصل حيت لي كومونتير هما على شكل اراي، باش نحصل على طول ديال الاراي كنخدم باللانت. هنايا بوست بوين كوموندز غير باش كنتاكد بان عندي دي كومونتير. فإذا اونريجسترينا ورجعنا لاباج ديالنا داكوي ودرنا ولا لاباج ديال الديتاي ديال البوست، فإذا جينا لهنا غنلقاو بان عندنا كومونتير واحد. دابا شنو بقالنا ندوزو لافيشاج ديال لي كومونتير، وعاد من بعد نزيدو الفورم ديال لاجور. فغنجي لهنا غادي نقول بوست بوين كوموندز، يعني كيف قلنا راه عندي في الاراي اللي هي بوست بوين كوموندز ملي يكونوا عندي لي كومونتير عاد غادي نخدم بالماب اللي غادي تعطيني الكوموندز. وهنايا غادي ندوز لافيشاج، فحيت غادي نافيشي غير ال HTML فندير غير القوسين، وغادي ندير واحد ديف. هاد الديف هادي غادي نعطيوها الكي كلي. هداك الكلي غادي نريكوبيريو من هنا، نقولو الكومونتير ونريكوبيريو معاه الاندكس ديالو. هاد الاندكس هذا هو اللي غادي نعطيوه هنايا، غادي نقولو هنايا اندكس، وهنايا لداخل غادي نافيشيو لي ديتاي ديال الكومونتير. غنزيدو واحد البي نعطيوها كوماند اوتور يعني مول الكومونتير. داخل منها غادي نزيدو هنايا بوست بوين كوموندز، ماشي بوست وانما الكوموندز بوين بوست دراي بوين نيم، يعني السمية ديال السيد اللي زدنا الكومونتير. وهنايا عاد غادي نديرو واحد سباس هكدا فيد هنايا باش يبقى بيناتهم فيد، وعاد غنزيدو لاضات غادي نريكوبيريوها كيف قلنا بمومنت غادي نديرو بوست بوين ماشي بوست وانما كومنت بوين كرييتد فوقاش التكرية. وعاد غادي نديرو داك اللوكال اف ار واخا هي ما خداماش، ما عرفتش علاش ما خداماش، وغادي نفورماطيوها. غنقولو فورمات غنعطيوها، غادي نفورماطيوها بهاد الطريقة. غيكون عندنا هنا المانت، وهنايا دي او اللي هو الشهر، وهنايا العامير، وهنايا غتكون عندنا الساعة الاش والمينوت والاس اس، وغنزيدو هنايا دونك نشوف الدوكيومونطاسيون باش تعرف هادشي ديال راه بحال. وهنايا غنزيدو واحد البي نعطيوها كلاس اللي هي كوموندز. انا هاد الكلاس راه كاع مزدتهمش، مكنتش باغي نزيدهم مزدتهمش في السي اس اس. المهم الا بغيتي تزيدهم زيدهم نتايا، كمل من عندك. انا كنعطيك الفكره وانت كمل من عندك. هنايا كوموند بوين تكست. دابا الا جينا درنا اكتواليزي خصنا نشوفو الكومونتير ديالنا مافيشي تمايا، السميه ديال زادو، التاريخ فوقاش تزاد. فإلا جينا لهنا نلقاو الصمادي ديسمبر 14 4 19. السلام. الا مشينا لاكوي هذا راه فيه كتر من كومونتير واحد. شوف هنايا بي كان نوت ابير از
descendant of p. المهم حنا نشوفو داكشي. هنايا عندي لي كومونتير 5 هما هادو مافيشين. قالك بي كان not be a descendant of p. انا درت بي داخل بي داكشي. غادي نجي لهنا غادي نديرو هادي هكدا هادي هكدا، حيت ميمكنش بي تكون داخلها بي وحدو. داكشي علاش فحتى الفاليداسيون HTML كيعطيوها لك في الكونسول. فهنايا انت كتشوف لي كومونتير ديالي هما مافيشين. دابا غادي نزيدو الفورم ديال لاجو ديال الكومونتير. بالنسبه للفورم غادي تكون عندنا فورم اللي هي فيها تكست، فيها غير تكست ايريا. هاد التكست ايريا هادي غادي نسدوها من هنايا، غادي نسدوها من هنا، وغادي نجي هنا غادي نحط هكدا. هنايا غادي نجي الفوق، غادي نعطيها واحد كلاس نيم، غادي نعطيوها فورم كنترول. في هاد الكلاس راني ديجا زايدها في الفيشي CSS و البليس هولدر. غادي نعطيوها كومونتير، وهنايا غادي نعطيوها الفاليو. غادي نزيدو الفاليو غنزيدوها الفوق اللي غتكون هي كومونتير. وفي اون تشينج يعني فاش نبقى نكتب غادي تيكزيكيتا واحد الفونكسيون اللي غادي تاخد الايفنت وغادي تعطيه الكومونتير بالسيت كومونت، وغادي نعطيو ايفنت بوان تارجت بوان فاليو. اخر حاجه غادي نزيدوها غادي نزيدو واحد ديف. الديف هادي غادي تكون فيها واحد البوطون. هاد البوطون هادي غادي تكون غير بوطون عاديه. غادي نعطيوها واحد الكلاس اللي هي بتا ان برايمري. وهنايا داخل الكلاس غادي نزيدو اجوتي ولا داخل البوطون، وغادي نعطيوها واحد الاون كليك. فاش نكليكي عليها غادي تيكزيكوتا واحد الفونكسيون اللي هي باش غادي ناجوتي الكومونتير في سميوها اد كومونتس، اللي هي باش غناجوتي الكومونتير في لاباز دو دوني. بالنسبه للاد كومونتس غادي نزيدوها دابا الفونكسيون، غادي نزيدوها كونستانت كومونتس. دابا ما غادي تيكزيكوتي والو. هنايا غادي نجي لهنايا، غادي نزيد الكومونت اللي قلنا اللي هو كومونت، غنزيدو السيت كومونت. هنايا غادي نعطيو الرياكت بوان يوز ستيت، غادي نعطيوها والو الفيد. فدابا الا جينا لهنايا فغادي يبقى لنا غير لاجو ديال الكومونتير. الا جينا غادي نلقاو بان عندنا هاد هي الفورم ديالنا، ولكن ملي كنظن بان كاين شي اشكال هنايا، ولا حتى هادي نزيدوها في شي ديف باش يتسيبارا وما يبقاش لاصق في شي. حتى هاد التكست ايريا فإلا درنا اكتواليزي دابا مسيبارين. فاين فوا غادي نزيد الكومونتير ديالي فغادي نكليكي على اجوتي فخصو يتاجوتا. فنشوف فين وصلنا ل9 ديال الدقائق. ما عرفتش واش نزيدو الكومونتير باش يبقى لنا اللوجين واللوج اوت وداكشي ديال الطوب وهادي. المهم نزيدوهم من بعد. فعندنا ديجا داك البوست ريف، فتقريبا نفس الشيء اللي كاين هنايا. غادي نريكوبيريو البوست بالايد ديالو باش نموديفيو لي كومونتير ديالو. هنايا ما عندنا لا سيت لا والو. قلنا غادي نريكوبيريو غنتيستي نقول اف دوك يعني واش كاين ولا ما كاينش. الا كان عندي عاد غادي نموديفي لي كومونتير. فاول حاجه غادي ندير غادي نريكوبيري لي كومونتير. فغادي نقول بريفيس نريكوبيري لي كومونتير اللي عندي في لافاز. غنقول بريفيس كومونتس ايكالا دوك بوان داتا
بوان كومونتس يعني هما لي كومونتير اللي كاينين، وفي حالة ما الا ما كانوش عندي لي كومونتير غنريتورني واحد الأراي فيد باش ما يعطيناش ايرور. وهنايا غادي نزيدو الكومونتير ديالنا، غنقول كومونت تكست، فحنا عاد غادي نصيفطو الكومونتير على شكل اوبجي. غنقول بوست دباي، فهذا بالنسبه للبوست دباي فهو كياخد الاي دي، فهذا من بعد غادي نزيدو الاي دي ديال ليوتيليزاتور اللي مكونيكتي، حيت دابا ما عندنا حتى شي واحد مكونيكتي. غادي نعطيو واحد الاي دي غير عشوائي، وبالنسبه للنيم حتى هو غادي نعطيو سميه هي هاد الصمادي، حتى نزيدو لا كونيكسيون عاد غادي نزيدو ليوتيليزاتور اللي هو مكونيكتي. وبالنسبه للديت غادي نريكوبيري الديت ناو، والديت ناو غنريكوبيري التاريخ الحالي. والتكست حيت راه عندنا تما التكست غادي نقول كيساوي الكوموند اللي هي الفاريابل اللي دخل ليوتيليزاتور ولا اللي هي ليي ولا مربوطه مع لو شون اللي هو التكست اريا. من بعد غادي نقول غادي نديكلاري عاوتاني الراي سميتها كوموندز ابديتد، يعني غادي نموديفيو لي كومونتير اللي ريكوبيرينا. وغادي نخدم سبريد اوبريتور، غنقول بريفيس كوموندز غادي نزيد عليهم الكومونتير اللي دخلنا اللي هو هاد الكوموندز تكست. فإلا جاك هادشي شويه معقد فعاود شوف الفيديو مره اخرى حتى تفهم. من بعد غادي نقول بوست ريف اللي ريكوبيرينا وغادي نموديفي، كنقول ابديت وغادي شنو غنموديفي لي كومونتير اللي هما الكومونتير غادي نموديفيهم بابديتد بالكوموندز ابديتد، يعني بلي كومونتير اللي هما موديفين هاد الاراي هادي بلاصه لي كومونتير اللي عندي اللي ريكوبيرينا غادي ندير في بلاصتهم هاد الاراي هادي زائد في اللي زايد فيها الكومونتير هذا اللي دخلنا لليوتيليزاتور. هذا هو المعنى ديال داك الكود. من بعد غادي نقول سيت بوست حيت خصني عاوتاني نزيد البوست يعني البوست نزيد له البوست اللي تموديفيا. فالبوست كاين سيت بوست فكتاخد واحد الحاجه سميتها بريف ستيت، يعني ستيت اللي كانت من قبل. فداك ستيت اللي كانت من قبل اللي هي البوست القديم، فشنو كنزيد عليه هادشي اللي تزاد دابا اللي هو لي كومونتير. فغادي نقولو لي كومونتير ديالو غادي يوليو كيساويو لي هاد لي كومونتير هادو اللي زدنا حنايا اللي موديفينا، يعني لي كومونتير كيتموديفياو. فهنايا كنظن بريف ستيت كنظن بان عندي شي غلط حيت شفتو داير هنا بالاحمر. هادي نسيت هنا القوس داكشي علاش. هنايا غادي نسد من بعد سيدي راني ناسي حتى واحد القوس هنايا. من بعد سيدي شنو غادي ندير؟ غادي نخوي لو شون ديال لي كومونتير، غادي نردو فيد. فاش نزيد الكومونتير فخصو يتخوى. عييت وشحفت. نشربو واحد كاس د الماء وعاد نكملو. فرانا دابا نجربو نزيدو الكومونتير ديالنا، نديرو هلاو دار تيسيزمي. الا درنا اجوتي فغيعطينا هنا 6. الا هبطتي لتحت غادي تلقاها هلاو دار دي سيزمي. الا مشيتي لافاز دو دوني غادي تلقى فيه كومونتير. هنا شنو كاين هنا؟ كاين غير واحد ولكن لا موديفين. هذاك مشى لنا في 6 هذاك، يعني في الدوكيمون الاخر ماشي هذاك الدوكيمون اللي كنا فيه. فكاين كومونتير السلام، كاين كومونتير هلاو، كومونتير هاي، كومونتير هلاو دار، هلاو فروم عماد، وعاد هلاو دي سيزمي. زائد كتلقى الوقت فوقاش تزاد 14 7 و17. فدابا راه 7 و17 دقيقة بي ام. فاحنا زدنا الكومونتير ديالنا. شنو دابا بقالنا؟ فكنظن بان هاد البارتي الاولى راها مزيانه. كنزيدو الفوت كلاس نيم كاينه في بوست ديتيلز لاين 75. حنا اللي نعالجوها. الفوت كنريغلوه. كليكيت هنايا كنمشي للديتاي ديال البوست. زدت كومونتير كيتزاد هنايا. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي غير نزيد الاخر. وقال لك هذا فين كاين هادشي في اللاين 75.
لاين 75 هو هذا. فانا ما كنبغيش يبقاو لي زيرو. فماشي يعني راه خدام هنا، ما خصش دائما تغفل على هاد القضيه هادي. فاذا كانوا دي زيرو في الكونسول، حيت رياكت جي اس والجافا سكريبت علاش جات هي بخلاف بي اش بي، فهي كتافيشي الكونتوني واخا تكون شي ايرور، يعني عكس بي اش بي اللي هو يعني الا كانت عندك شي ايرور فهو لا يعني كيتبلوكا سور بلاص، يعني الباج ما كيتافيشا لك والو. فهذا هو علاش الدور ديال الجافا سكريبت هو انه يعني لافيشاج كيبقى واخا تكون ليرور، ولكن هذا ما كيعنيش بان الا كانت عندك شي ايرور في الكونسول ما تصلحهاش، فدائما صلح الايرور ديالك. فغادي نوقف هنا، غندوز للجزء القادم اللي غندوزو لانسكريبسيون بعد من الكونيكسيون، باش يبقى غير ليوتيليزاتور اللي مكونيكتي هو اللي يزيد لنا الكومونتير. وايضا نافيشيو السميه ديالو الحقيقيه، وفاش ناجوتيو السميه الحقيقيه، حيت حنايا هنا كنزيدو داكشي غير عشوائي، ماشي عشوائي وانما كنزيدو داكشي غير من عندنا، غير ستاتيك. هاد الايد دي والنيم فخصنا نزيدو الايد دي والسميه الحقيقيه. فهادشي كلشي غنشوفوه ابتداء من الجزء القادم، فنتشوف في الجزء القادم.